السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. بشحال هادي ما بارطاجيت معكم شي فيديو، نقولوا 6 شهور، نقولوا غير مع الظروف. الحمد لله على كل حال. كيف ما كنقول لكم، جيت اليوم قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم الغدا ديالي. قلت غنبارطاجي مع خوتي خواتاتي. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. كيف ما العادة ما تنساونيش بالدعم ديالكم فضلا وليس امرا. قلت اليوم غنصايب معكم الطنجيه باش ما نكثرش عليكم الهضره. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا اللحم ديال الغنمي، كيف ما كتشوفوا عندي الحامض مصير، عندي السمن الحور، كيف ما كتشوفوا عندي كركوبه ديال الثومه، ها هي غسلتها ونبقى نخليها هكا مجموعه، وعندي كاس ديال الزيت كيف ما كتشوفوا ديال زيت البلديه، ماشي زيت كبير، المهم زيت الكاس ديال العنبه ما عامرش. هانتوما الخوت، وعندي الكمون. كثروا الكمون مزيان مزيان حيت هو الطنجيه كتبغي الكمون. وانا درت شوية ديال الابزار، غير شوية كيف ما كتشوفوا. هانتوما الا كان كيبان لكم. الملحة ما تكثروش الملحة بزاف لحقاش عندنا الحامض مالح وعندنا السمن حتى هو مالح. المهم بسم الله على بركة الله. غنجيب الكوكوط ديالي نتوما، غنجيب الكوكوط ديالي كيف ما كتشوفوا. بسم الله، غندير فيه هاد الحليمات. هكا غندير السمن، غندير هاد الكركوبه ديال الثومه، غندير الحامض. حيدوا لهذاك العلف ديالي كيكون في الحامض، هادي ما فيه والو. هانتوما غندير هكا، هانتوما غندير الكمون. الخوت انا ما عنديش زعفران الحر، هو كيجي زويون في الحقيقة في الطنجيه، انا ما عنديش، غندير غير شوية زعفران صافي. البنات كيف ما قلت لكم انا ما عنديش زعفران الشعرة، درت غير شوية الملون، غير شوية. غندير غير هاد الكاس ديال الماء فاش غيطيب، غير هاد الكاس كيف ما كتشوفوا هكا. غندير هاد الزيت، شوية د الملحة صافي. نخلطوا هاد الشيء مزيان بيديكم، بمعلقه، احسن حاجة بيديكم. المهم انا غنخلط هاد الشيء وغنرجع معاكم. ايوا صافي البنات، بعد ما خلطت هاد العطريه مع اللحمات ديالي، دابا غنردوا الكوكوت ديالنا غطيب. نقصوا ليها، غنخليوها كيف ما قلت لكم اخوتي، غنقصوا على البوطه، غنخليوها واحد ساعة ونص ولا 2 سوايع. البوطه مهيله. ايوا صافي البنات، غنرد الكوكوت ديالي غطيب وغنرجع معكم. هانتوما انا غنحلها معكم كيف ما كتشوفوا. hop هكا، ساعة ونص ديال الطياب، من 12 حتى 1:30. بسم الله. هانتوما البنات، كنتمنى يكون باين لكم. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا، غندير معكم هانتوما اللحم طايب ما شاء الله، على واحد الريحة طالعه ديال الحامض والسمن والكمون. هانتوما طايب زبدة كيف ما كتشوفوا. خليكم معايا. هانتوما البنات، كانت باقا فيها المرقه، غنردها شوية باش تشرب شوية. هانتي وغنقدمها معاكم. هانتوما يا البنات. هانتوما البنات، دابا غن نحط معكم الغدا ديالي. الا تشهيت شي واحد اسمح ليا. هانتوما، بسم الله. هانتوما البنات، اللحيمات طايبين، ما غنديرهمش كاملين لحقاش الدراري ما كاينينش، غير انا وراجلي اللي غنتغدى. هانتوما كما كتشوفوا. هانتوما هنايا، ايوا صافي. يمكن كيبان لكم هذا الشيء ظالم، ما نعرف. المهم انا غنزوقو شوية باللوز، الطنجيه غنزوقوها باللوز، ماشي مشكل. كيف ما كتشوفوا هكذا. المهم البنات، كانت هذه هي الغديوه ديالي، كنتمنى تعجبكم. كيف ما قلت لكم اخوتي، كنتمنى تعجب لكم، كنتمنى هاد la vidéo ديال اليوم يعجبكم، وكنتمنى كيف ما العادة ما تنساونيش باللايكات ديالكم، بالدعم ديالكم، بالكومنتيرات ديالكم، فضلا وليس امرا. في امان الله وحفظه، السلام عليكم.